السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الثالث من الدرس ديال لي زونغل اي تريونغل. كنا درنا في الفيديو الاول لي زونغل، درنا في لا دوزيام فيديو ان تريونغل شنو هما لي زونغل ديالو. درنا ان تريونغل لي كاب بارتيكولير اللي هما تريونغل ايزوسيل، وفي هذا لا فيديو هذا ان شاء الله غنديروا لو تريونغل ايكولاتيرال. ان تريونغل ايزوسيل اللي درنا كيكون عنده دو كوتي دو ميم لونغور، يعني كيكون عنده جوج الاضلاع متقايسين هما نفس الطول. دابا بثلاثه الاضلاع كيكونوا بحال لا ميم ميثود لا ميم مانيير باش درنا تريونغل ايزوسيل هي باش غنديروا لو تريونغل هنايا ايكولاتيرال. دونك كناخذوا مسطره، كنحط هنايا كندير واحد لو سيغمون، ها هو. غير لا ديفيرونس فين كاينه في لو تريونغل ايزوسيل كنحلوا الفتحه. الا عقلتوا في الفيديو قلت لكم الفتحه ما خصهاش تكون قد هذا لو سيغمون هذا في لو تريونغل ايزوسيل. دابا خصها تكون قد هذا باش يطلعوا كاملين بثلاثه متساويين. دونك غندير ان ارك هنايا، وغندير واحد لاخر هنايا الثاني، وغنرسم لو تريونغل. دونك ولي عندي تريونغل équilatéral. A, B, C. Donc, 1, 2, 3 côtés de même longueur. هذه هي la définition du triangle équilatéral. Donc, on dirait définition triangle équilatéral. Donc, type équilatéral. C'est un triangle qui a trois côtés de même longueur. هذه هي لا ديفينيسيون ديال لو تريونغل ايكولاتيرال. دابا في لو تريونغل ايزوسيل كنا قلنا بلي كيكون عنده لي زونغل دو لا باز سون ايغو. دابا لي زونغل بثلاثه سون ايغو، غتلقاو هادي وهادي سون ايغو. وحنا كنعرفوا اصلا بلي لا سوم ديال لي ميزور ديال لي زونغل دان تريونغل كيساوي 180. دونك الا هزينا هاد 180 قسمناه على 3 غتجيهم 60 الوحده. دونك لو تريونغل ايكولاتيرال كتلقى هادي فيها 60، هادي فيها 60، هادي فيها 60، يعني ما تلقاش شي ميزور اخرى من غير هادشي هذا. دونك بروبريتي propriété si un triangle est équilatéral, alors ces trois angles sont اشنو قلنا على لي زونغل ملي كيكون عندهم لا ميم ميزور. دونك كنسميهم لي زونغل ايزوميتريك اللي درنا في الفيديو الاول. دونك سي زونغل سون ايزوميتريك. هذه الحاجه الاولى يعني اي اون، وعندهم القياس ديالهم اون بور ميزور 60 دوغري. دونك هذه فيها 60 وهذه فيها 60 وهاد لونغل هذه فيها 60 دوغري. دونك كاين التلاميذ اللي مازال ما كيعرفوش يقرا لونغل ا بي سي، هي هذه ا سي بي، وهذه سي ا بي ولا بي ا سي. احيانا كيكون العكس. نفترضوا مثلا دابا عطاونا ان تريونغل هذاني تعطاو لينا، ولكن ما قالوش لينا بلي هو ايكولاتيرال، ما عطاوش لينا بلي هاد الاضلاع متقايسين، يعني ما عطاوناش هاد الصورات هادو. قالوا لينا A, B, C, un triangle, donc les données. A, B, C, un triangle. Et ABC, l'angle ABC, هي l'angle ACB, هي l'angle BAC.
وكاملين كل وحده فيهم كيكون فيها 60 دوغري. اشنو غنستنتجو حنا؟ غنستنتجو بلي تريونغل ايكولاتيرال، العكس ديال هاد البروبريتي هادي. قالوا لنا في هاد البروبريتي الا كان مثلث متساوي الاضلاع ايكولاتيرال كنلقاو عنده لي زونغل ايزوميتريك. دابا الا عطاوك لو تريونغل، يعني الا كان واحد تريونغل ما عرفناش ولكن عنده لي زونغل كاملين سون ايزوميتريك، دونك هاد لو تريونغل غادي يكون ايكولاتيرال. هادي هي البروبريتي الثانيه. propriété 2. Si un triangle, ما غاديش نقول équilatéral, si un triangle a trois angles isométriques, alors ce triangle est équilatéral. دونك كنتمنى ان هذا الشيء بدا يدخل لكم الراس، وان شاء الله في الاخر ديال الدرس غنديروا لا سيري ونشوفوا مزيان كيفاش كنستعملوا هذا الشيء كامل وكيفاش كنحتاجو. المهم يكون عندي في الراس triangle équilatéral عنده 3 côtés de même longueur، عنده 3 angles de même mesure. هادشي اللي خصني نعرف على لو triangle équilatéral.